جنها زينب هاي بنت حامد دخيل، بس عجيبة نشوفها بلايا أهل. كون اخت عباس تركب على الهزيل، يعني يا ستار عباس انشتل. جنها زينب هاي بنت حامد دخيل، بس عجيبة نشوفها بلايا أهل. كون اخت عباس تركب على الهزيل، يعني يا ستار عباس انشتل. هي زينب هاي عناقة وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل. بيها هيبة حيدر وزعل الشفيل، وبيها صبر حسين لاح ويا الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، وانا اعرف زين بطباع الكفل. او كان راس حسين ذاك العالرمح، او هذا يا سيف الذبح خير العمل. وين سبع القنطرة وسبع الطفوف، ايش صبر الراس على رمحه وما نزل. بعينه من شاف الشمر صوته ينوح، بمتن زينب كيف عباس احتمل. هي زينب هاي، هي زينب هاي عناقه وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل. بيها هيبة حيدر وزعل الشفيل، وبيها صبر حسين لا حوي الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، وانا اعرف زين بطباع الكفل. او كان راس حسين ذاك العالرمح، وهذا يا سيف الذبح خير العمل. وين سبع القنطرة وسبع الطفوف، ايش صبر الراس على رمحه وما نزل. بعينه من شاف الشمر صوته يلوح، بمتن زينب كيف عباس احتمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الجفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الجفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل. يعني ظلت بين شتان الحسين وبين سلاب الربا بحضن الفشل. بس على عناد الوقت وش ما يدور، ما تهبط راس هربات الفحل. هي زينب ما يغيرها المصاب، ان كان عناقه وذا فوق الجبل. هي زينب.